إن الحمد لله أمرنا باتباع رسوله وسلوك سبيله، ونهانا عن الابتداع في دينه وشريعته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، إنني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته، والتمسك بسنة حبيبه صلى الله عليه وسلم. عباد الله، نحمد الله تعالى ونشكره على إتاحته لنا هذا الشهر المبارك. كان سلفنا الصالح يقولون في دعائهم: اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم سلمنا لرمضان وسلم لنا رمضان، آمين. نعم، ولكن عباد الله، في جانب آخر يرتكب في بعض الأماكن في شهر رجب بدع يزعم مرتكبوها أن للشهر رجب فضلا على غيره من الشهور، وليس الأمر كذلك كما يزعمون. فيا أمة الرسول، اعلموا أن الشريعة المحمدية جاءت كاملة لا تحتمل الزيادة والنقصان، كما أخبر سبحانه في ذلك بقوله: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فلا مجال فيه للبدعة والاختراع. ويقول الإمام مالك رحمه الله: من ابتدع في الإسلام يراها حسنة فقد زعم أن محمدا صلى الله عليه وسلم قد خان الرسالة، العياذ بالله. وروي عن عمر رضي الله عنه أنه كان يضرب أكف الرجال في صوم رجب حتى يضعوها في الطعام، ويقول متعجبا: ما رجب؟ إن رجبا كان يعظمه أهل الجاهلية، ولما جاء الإسلام ترك. وفي رواية: كره أن تكون صيامه سنة، يعني بنية السنة مكروه، رغم أن الصيام جائز مطلقا في رجب وغيره من الشهور، وبالله التوفيق. وأما العمرة عباد الله بخصوصية رجب فلم يثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه اعتمر في رجب، فلا فضل للعمرة في رجب على العمرة في غيره من الشهور الأخرى. أما جوازها مطلقا بغير نية السنة فظاهر: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، وقال عز وجل: من يطع الرسول فقد أطاع الله. نسأل الله التوفيق لما يحب ويرضى. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.